ايوه رفرفت، ايوه جود. قسم قسم قسم. اعلى اعلى اعلى، سلطي سلطي. هذا هو. ايوه. هات لك شي شغله هيك على الحجاز رفرفه. شغله لصباح فخري. لك بدي نام. رفرفيت شو هيك؟ ما تفتح الباب، عاجبك التخبيط؟ لا لا لا، ما بدنا نفتح الباب، خلي صوتك واطي. ليش ما بدك تفتح؟ لأنه هذا صاحب البيت بده مصاري، يعطيني. لك وما تعطيه؟ وين بدي أعطيه؟ ما معي هلا، بعدين بعطيه. ما انت وين عم بتروح بهالمصاري اللي عم تطلعها من الشغل ها؟ شو وين عم بروح بالمصاري يا بجانتي؟ الله وكيلك، اصحابي للشغل عم يقطروا لنا مصاري بالقطاره. يعني لولا وضعي انا والله ما بشتغل بها، بس شو بدي اعمل انا؟ خلص تاخذ. تقول لحالك شي سوسه ولا؟ لا شو سوسه ما سوسه، اعوذ بالله، انا من الشغل للبيت، من البيت للشغل. ماشي، قوم قوم انت تر، قوم روح ساوي لنا قهوه، خلينا نصحصح نتيسر على شغلنا يلا. لعيونك ابو جانتي، احلى فنجان قهوه، احلى فنجان قهوه، الاحلى ابو جانتي. لك عماد، شو هي؟ شو صار معك؟ بشو؟ بالقهوه. هلا من كل علق بدك تشرب قهوه؟ لك ايه؟ اخي انا ما بجيب منبهات على البيت، ما بجيب منبهات؟ هلا القهوه صارت منبهات لك يا رفرفه. طيب شربنا مي. مي والله قاطعة صاحب البيت. ما عندك شيء نغسل فيه؟ في زيت نفط. ايوه احسن شيء. يلا شرف خليني اوصلك بطريقي. لا اخي ابو جانتي، انا بدي اروح مشي. ليش بدك تروح مشي؟ يعني طول عمري بوصلك شبه؟ لك اخي هلا بتقول لي بدي استفتاحيه ما استفتاحيه، خليني اروح مشي اشرف لي. اخص عليك يا رفرفي، ليش شو عم باخذ منك؟ انا كله 10 ورقات. يا 10 ليرات وما معي اعطيك، يعني معقوله انت نايم عندي بالبيت وتخليني اروح مشي لانك بدك استفتاحيه؟ شو الحكي هذا؟ طيب شرف، خذ هي 100 ورقه، بس وصلك بتعطيني 10 ليرات استفتاحيه؟ لك اخي انا هيك الاستفتاحيه بالنسبه لي شغله مهمه، اذا ما اخذت استفتاحيه بينضرب نهاري، انا هيك متعود. طيب يلا هاتها مقبوله منك ال 100 ليره، بس انا والله حابب اروح مشي لحالي، لحالي يعني تمشى تمشاي. ابو جانتي زعلت؟ وي زعل ابو جانتي. حبيبي جود يا وسعود جود. احلى احلى طيبه. علي علي. ايه طيب طيب يا مسعود، طيبه شي وحده من الدول. ايه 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 جلس. احرق اختها النومه، شو الله بلاني انا بلاني اليوم. مسيك لك لازم نفحصه، شو سبب الشخير هذا. بدي نام. طيب انا مشان الله بوسه لايدك، عندي شغل تعيب انا. لك امتى شلت الفلتر انت تبع الاشطمان هيك لحتى عم تشخر كل الشخير؟ نزيل بكره نركب لك اياه عند جنط. استغفر الله العظيم. سعيد ببوسه لايدك، سعيد بدي نام ها؟ ايه سعيد. لك بدي نام. من نور عواطف. لك يا سعيد. والله مالي غيرك، مالي غيرك يا حبيبة القلب. هلا روح نام بحضنك.
ابو جانتيا، ليش نايم هون يا رجل؟